السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه التغطية المباشرة لانفجار تقسيم، حيث أفاد والي اسطنبول علي يارلي بسقوط قتلى وجرحى في انفجار هز منطقة تقسيم وسط مدينة اسطنبول العاصمة السياحية لتركيا اليوم الأحد. وذكر مراسل قناة الجزيرة القطرية عمر الحاج إن الانفجار وقع في شارع الاستقلال السياحي الشهير بمنطقة تقسيم، وسمع له دوي قوي في أرجاء اسطنبول. وأوضح المراسل أن السلطات أرسلت على الفور فريق الإسعاف وإضافة، كما أرسلت خبراء في تفكيك المتفجرات ومنع الأمن التركي الدخول إلى شارع الاستقلال. ودعا المواطنين الأتراك وحتى السياح للامتناع عن مغادرة المنازل والمحال بالمنطقة، أي الذي كان في المحل يبقى في المحل من الذين كانوا يبتضعون. وأشار المراسل إلى أن آخر انفجار كبير شهدته اسطنبول كان عام 2017. مشاهدينا الكرام، ما زلنا في هذه التغطية المباشرة من قناة شؤون خليجية لما يحدث في اسطنبول. هل هو تمهيد لمحاولة عزل أردوغان؟ وهذا وارد جدا. مشاهدينا الكرام، ما زلنا في هذه التغطية، سنوافيكم بعد قليل بفيديو آخر. إلى اللقاء.